خلينا نروح عند خوينا محمد. محمد مين؟ محمد خوي يا شيخ اللي دائما نجلس عنده. يكون هذوك. اي بس نروح نتك معاه شوي حق نص ساعة كذا بس. يلا مشينا. يلا مشينا بس. يلا السيارة. خلنا نروح ناخذ ابو نص ساعة كذا نرجع. حياكم الله نورتونا. يعطيك العافية يا حبيبي محمد، اخوي حاتم. تشرفنا فيك يا محمد، الله يسعدك ويكرمك. والنعم فيك اخوي حاتم، الله يسعدك. عن اذنكم بس انا بروح اجيب شوية اغراض واجي. خذ راحتك يا قمر، الله يسلمك. طيب انت كيف تمشي مع هذا؟ لا يبيك ما ينبلع ما ينهضم يا ابوي. ايش ده؟ سبت البلد كلها تمشي لي مع هذا انت؟ والله انه رجال ترى قلبي. يا رجل قوم. سلامات يا ابوي، ايش في؟ السلام عليكم. سلام. اخبارك؟ عساك طيب؟ الحمد لله. ايش في خير ان شاء الله؟ بسيط حبيبي. محمد؟ ايوه محمد، نسيتني ولا؟ لا كيف اقول جيناك انا عيد. الحمد لله. لا بسيط لا يا ابوي انا بس عندي مشوار عطلت. خذ يا ابوي روح اقضي مشاويرك وتعال، انا استناك هنا. روح. والنعم فيك اخوي حاتم، الله يسعدك. يا الله، هذا اخر واحد توقعت انه يساعدني. والله اني ظلمت، يا رب سامحني. الله يجزاك خير يا محمد.